السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. كما عودتكم كل يوم فيديو جديد وموضوع جديد، ان شاء الله راح تستفادوا منهم كامل. الفيديو تاع اليوم هو مشترياتي كما راكم تشوفوا. قبل كل شيء نطلب منكم اذا عجبكم الفيديو ديروا لي like، واللي جديدة معايا تشارك في القناة وتفعل الجرس، وبلا ما تنساو تشاركوه في les groupes وفي les messages والكامل اللي تعرفوهم، bien sûr فضلا وليس امرا. Bon، راح نبدا اليوم. وش هادو؟ شريتهم لاختي. كما على بالكم باللي هي دارت صالون تاعها في ال rose وفي ال gris. Bon، هادو هكا يتقلبوا. هي دارت deux fauteuils، دارت fauteuil 5 pièces في ال gris والاخر في ال rose. Donc هذو راح تحطهم مع ال rose، هاهم هكا يتبدلوا في ال blanc و argenté، وهذو نجم تحطهم فوق ال gris باش تكاسيهم مع بعضهم ويجيو صالون واحد. شوفوا هذه تحبي تكتبي فيها حرف، تحبي تكتبي فيها واش حبيتي. شوفوا مثلا هكا تشكلي كيما حبيتي. Bon، هذو le prix تاعهم كل زوز ب150,000. مازال ما شريت لهمش الحشوه تاعهم. Normalement يتباعوا الواحد ب30 ولا ب25,000. راح نشري لها باش نكمل لها ال cadeau تاعي قد قد. شريت ثاني هذا l'oxydant، هذا 20 volumes، ها هو 20 volumes. راح ندير لكم به واحد الماسك بزاف بزاف مليح. باذن الله السمانه هذه ولا راح نحطه لكم، راح تستفادوا كامل منه. Surtout دركا الكحوله تاع الشمس، وكما تعرفوا العرايس لازم كلشي يكون بيض، خاصة يدين والرجلين حاشاكم يحكموا بزاف الكحوله، و même الوجه، parce que هذا جربته، même صاحبتي جربته في وجهها ما دار لها ni حب ni والو. برك تشريو 20 volumes. المهم هذا normalement 4000 ولا، المهم مش غالي، مش فيتش بقداه. شريت ثاني هذا ال vernis اللي نموت عليها، هاد la couleur من مايبلين. شريته من عند Le Bon Coin، من عند اسماء، Coucou اسماء. هذا ب40,000. شوفوا la qualité تاعو top، وكما على بالكم هي تبيع غير كابا. Donc اذا حبيتو شريو هاد la couleur ولا les couleurs كامل راهم عندها، وباذن الله راهي راح تجيب سلعه جديدة السمانه جاية ولا اللي بعدها. اذا حبيتو راح نزيد ندير لكم جولة عندها. Bon، شريت ثاني هذه السلسلة، هي تبان معوجة هك، mais كي تتحط على الرقبة راح تجي قد قد. شوفوا هذه شريتها 45,000. Bon، هاد الحوايج كل مرة نشري حاجة، سما ماشي خرجت عندي قضيات هاد الايام، كي نفوت نلقى حاجة جديدة نشريها. كما قلت لكم هذه 45,000. وهذه اللي قلت لكم عليها خاصتني enfin شريتها ب65,000 من عند Tapis Chic. Déjà درت لكم عنده جولة. هذو فيهم 6 12، فيها 12 هكا، وفيها منا مفتوحة كامل. كاين اللي كامل كاريات هكا، كاين اللي كاريات اقل من هك، وكاين اللي اكثر من هك. نتيا واش حبيتي. كاين اللي مقسومين غير هكا بالطول مستطيلات. Donc انتي و l'idée اللي جاتك في راسك كيفاش حابة ديري. انا راح نقول لكم هذه واش حندير بها. انا راح نحط نسيباري les ensembles de pièces تاعي، sous-vêtements bien sûr. راح نسيباريهم، نحط les soutiens لهنا و les slips تاعهم راح نحطهم لهنا. فهمتوا البنات؟ يسمى راح يبقاو منظمين. السوتيان تاعك ماهوش راح يتلبس، و même temps راكي على بالك تشوفي la couleur تهزي la couleur تاعو منا. الاخرين. اللي يجيو كاريات صغار، تنجمو تحطوا فيهم حاشاكم تقاشر، ثاني تحطوا فيهم même les accessoires. اللي عندها بزاف les accessoires تنجم تنظمهم فيهم. ثاني اللي جاو خطوط هكا تحطوا فيهم الفولارات، الخمارات ولا les cache-nez تاع الشتا. ثاني تنجمي تشري وحده ليك وحده لراجلك، اللي فيها كاريات شوية كبار les boxers، الاخرى تنجمي ديري له نص les boxers حاشاكم ونص التقاشر. يسمى pratique بزاف. شوفوا كيفاش تتحل منا من التحت، ها هي نجمي تخبيها هكا، ومن بعد كي تحبي تستعمليها راح تقفليها منا بهذا الشكل وتحطي فيها حوايجك، تقفليها بهذا الشكل. البنات ننصحكم بزاف تشريو هذو، مش محتم منين شريت انا، براسكم نتوما كل وحده وين تحب تشري. كاين même des vendeuses اللي يبيعوهم في الفيسبوك، في انستغرام. المهم ننصحكم انكم تشريهم، بزاف pratique وبزاف تحتاجوهم. وعلى بالي بزاف كثرت الهضرة نفوتها. Bon قلت لكم 65,000 هادو شرات لي ماما، malgré كاينين عباد يتحسوا من كلمة شرات لي ماما، mais مش حنكذب. شرات لي مساسك هادو تاع اللوح وهادو تاع بلاستيك اللي اي مراة تحتاجهم. نسيت ثاني نجيب، اي مراة تحتاجهم واي دار لازم يكونوا فيها. Donc الراجل impossible راح يتفكرهم، ماذا بيك تشريهم، ماهيش حاجة غالية، 10,000 ولا 15,000 وانتي شريتي. وجابت لي ثاني هذه، كما على بالكم اختكم تحب غير ال bleu، malgré ماهوش ال bleu تاعي تاع ال douche mais عجبني. هذه تاع ال brosse à dents و dentifrice. عفوا malgré les brosses à dents اللي ديتهم ما يدخلوش لهنا، mais عجبتني، نجم ندير les brosses تاعي تاع الشعر ولا n'importe quelle حاجة. وجابت لي ثاني فيها هذه تاع savon liquide، فيها هذا ال tube راهو يلصق normalement هكا. شوفوا plus pratique. سما كيما على بالكم اخي كاين savon liquide هذاك اللي يتباع تعمروا به، نجمو تشريو اقتصادي و même temps راح تبقاي ال kit de bain هذا تاعك يبقى assorti. هذا تاع صافون هكا. هذا هو البنات. شوفوا البنات هاد الحوايج تحتاجوهم و sûr تنساوهم، donc ماذا بيا كل مرة نتفكر حاجة ولا نشري حاجة نعتلكم باش تفكروها. كيما هاد الحاجة هادو سبت تاع soutien transparent، هادو تحتاجوهم بزاف بزاف، surtout مع la robe blanche، مع الوهراني، بلوزة وهراني، surtout كي تكون col bateau. كاينين قنادر يكونوا col bateau يحتاجوا هذه، donc شري زوز ولا ثلاثة اللي يجيو خشان ومشمعين، ماشي هذوك اللي يجيو رقاق بزاف، هذوك راح يتقطعوا لك. المهم اشري اكثر من وحده باش يكون عندك réserve. هذا هو حبيباتي، نعتذر على الصوت. المهم نتمنى يكون الفيديو هذا نال اعجابكم، ونتمنى تكونوا استفدتوا منه، parce que الغاية تاعي اني نوصل قلوبكم كامل وتحبوني كيما راني نحبكم، وثاني نعاونكم كيما لقيت انا اللي يعاوني. سما مادامني انا كاين ناس نصحوني، ناس فكروني، وعلاش لا راح نفكركم في حوايج قادر تنساوهم. هذا هو حبيباتي، ما تنساوش هذو surtout. المهم نتلاقاو في فيديو اخر، ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم. ما تنساوش ديروا لي لايكات وتشاركوا، واللي جديد معايا تشترك في القناة وتفعل الجرس.